وبه قال حدثنا عبد بن حميد قال حدثنا خالد بن مخلد قال حدثني سليمان بن بلال قال حدثني جعفر بن محمد عن أبيه قال سمعت جابر بن عبد الله رضي الله تعالى عنه يقول كانت خطبة النبي صلى الله عليه وسلم يوم الجمعة يحمد الله ويثني عليه ثم يقول على إثر ذلك وقد علا صوته ثم ساق الحديث بمثله. وبه قال حدثنا أبو بكر بن أبي شيبة قال حدثنا وكيع عن سفيان عن جعفر عن أبيه عن جابر رضي الله تعالى عنه قال كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يخطب الناس يحمد الله ويثني عليه بما هو أهله ثم يقول من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وخير الحديث كتاب الله ثم ساق الحديث في حديث الثقفي. وبه قال حدثنا إسحاق بن إبراهيم ومحمد بن المثنى كلاهما عن عبد الأعلى قال ابن المثنى قال حدثني عبد الأعلى وهو أبو همام قال حدثنا داوود عن عمرو بن سعيد عن سعيد بن جبير عن ابن عباس رضي الله تعالى عنه أن زمادا قدم مكة وكان من أهل شنوءة وكان يأتي من هذه المياه فسمع سفهاء من أهل مكة يقولون إن محمدا مجنون فقال لو أني رأيت هذا الرجل لعل الله يشفيه على يدي قال فنهيه فقال يا محمد إني أرقي من هذا الريح وإن الله يشفي على يدي من شاء فهل لك فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم إن الحمد لله نحمده ونستعينه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأن محمدا عبده ورسوله أما بعد قال فقال أعد علي كلماتك هؤلاء وعادهن عليه رسول الله صلى الله عليه وسلم 3 مرات قال فقال لقد سمعت قول الكهنة وقول السحرة وقول الشعراء فما سمعتك مثل كلماتك هؤلاء ولقد بلغنا عروس البحر قال فقال बातें समझ में आ गया ना। तो हज़रत ने फरमाया कि मैंने काहिनों के कौल भी सुने हैं और जादूगरों के भी और शोरा के भी। तमास में तो मिसा कलिमात कहा बोला आपके इन कलिमात जैसे मैंने कभी नहीं सुने। वलक़द बलग़ना नाऊसल बहर ये कलिमात जो हैं ये दरियाए बलागत और फसाद की तह तक पहुँच गए। जी قال فقال هات يدك وبايعك على الإسلام قال فبايعهم فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم وعلى قومك قال وعلى قومي قال فبعث رسول الله صلى الله عليه وسلم سرية فمروا بقومه فقال صاحب السرية للجيش هل أصبتم من هؤلاء شيئا فقال رجل من القوم أصبت منهم مدهرة فقال ردوها فإن هؤلاء قوم زماد. وبه قال حدثني سويد بن يونس قال حدثنا عبد الرحمن بن عبد الملك بن أبجر عن أبي عن ناصر بن حيان قال أبو بكر خطبنا عمار فأوجد فأبلغ فلما نزل قلنا يا أبا الجبار لقد بلغت فأوجزت فلو كنت تنفست فقال إني سمعت رسول الله आपने बहुत करीब खुतबा दिया मुख्तसर दिया फलो कुंत तनफ़्फ़स्त आप अगर इसको लंबा करते जी فقال إني سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول إن طول صلاة الرجل وقصر خطبته मुइन्नतुन मिन फिरही। उन्होंने फरमाया हुजूर अलैहिस्सलाम से सुना आपने इरशाद फरमाया कि आदमी के नमाज को लंबा करना और खुतबे को मुख्तसर करना मुइन्नतुन मिन फिरही ये उसकी फिक्र की निशानी है। तो की आदमी ऐसी करता है जी فأقيموا الصلاة واقصروا الخطبة وإن من البيان سحرا. وبه قال حدثنا أبو بكر بن أبي شيبة ومحمد بن عبد الله بن نمير قال حدثنا وكيع عن سفيان عن عبد الله بن رفيع عن تميم بن طرفة عن أبي بن حاتم أن رجلا خطب عند النبي صلى الله عليه وسلم فقال من يطع الله ورسوله فقد رشد ومن يعصهما فقد غوى. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم بئس الخطيب أن تقول ومن يعص الله ورسوله. قال आपने एक ही ज़मीर के अंदर अल्लाह